السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناتي. العام الجديد يا العام الجديد، ان شاء الله يدخل علينا بالهنا والصحة الجديدة والرزق يا رب. ادعوا معايا وقولوا امين. ناس زمان باش يخدموا العام يبداوه بالعجاجن، هذا مسمن، هذا بغرير، هذه كما يقول لك خفاف، الكسوري من كل جهة تاع الكوشة تاع الطاجين، ما يخلوا ما يبدعوا بالسميد. انا وين جبت لكم، حبيت نبداها كيما كل عام، الناس كاع تبداها بحاجة حلوة كيما ناس زمان. نديرو المثقبه المقليه، حبيتو تسموها مبرجه سموها مبرجه، راهي كيما المقروط. وشنو؟ ماشي بالتشيشه، بالسميد. هذه شوفوا، هاو القمح، هذا ال premier choix، وهذا الشعير. ناس زمان يستبركوا بالشعير والقمح، يبداو به العام، ويستبركوا بالدهان تاع البقرة ويديروا السمن. انا جبت نديرها بزيت زيتون وشوية تاع الصانقو. شوفوا، هذا القمح وهذا الربح، نقولوا له الربح باش نربحوا العام يدخل علينا بالخير والربح. وان شاء الله ان شاء الله. يخي بكري يقولوا كي يزيدوا بزاف البنات يقولوا ايه يجي العام صابه، راهم يزيدوا غير البنات. هادو الناس زمان كانوا يقولوا كي يزيدوا البنات يقولوا جاي يجي العام صابه، وكي يجي العام صابه يقولوا سبحان الله زادوا فيه البنات بزاف. هذا الشعير، شوف هاو دقيق تاع الشعير، نبداو به العام. شوف هاي كيما الناس زمان يديروا البركة فيه. وهذا القمح، شوفوا شحال شباب. وهذا الربح، نقولوا الربح باش نربحوا. على بالكم شنو الربح؟ ها الربح، ها هو الربح باش ما تجيناش مسوسه. ها هكذا. وهاو الغرس، راني خدمته بيديا ونقيته كلش، درت له شوية زيت زيتون باش ما يلصقليش في الطبسي. ونديرو لها المزهر، يجينا الزهر. شوف ندير شوية من هذا وشوية من l'extrait، هاو باين. هاو زيت زيتون تاع السنة، كنا نحو هاد الايامات، ان شاء الله ناكلوه ان شاء الله بصحة والهنا. هاو زيت جديدة، وهذه تاع المائدة صانغو، وهذه نميها باش نطم بها. دوك نبدا ونقلوها، هذه ما تطيبش في الطاجين، قلت نقليها. درنا شوية ملح، ها دوك هذه نخلطها هاك. ودرت بالعاني الجفنه تاع العود كيما ناس زمان يديروا الطين ولا العود، انا عندي في زوج، قلت اليوم ندير بتاع العود، تاع العود كيما نقولوا حنايا تاع الحطب. وهذا ال vrai كيما يقول لك، هذه كيما يقول لك عندها سنين وسنين. ها هاني درت الملح، وقيلا نزيد شوية هكذا. دوكا نبدا في الزيت، ندير شوية زيت زيتون، جينا مبسه ها كيما المقروط سوا سوا. وندير صونغو هكذا، ها عيني هي ميزاني في المزهر باش تجي بنينه. ها نزيد لها شوية هذاك l'extrait هكذا. ها دوكا نبسسها بيدي ومن بعد نطمها بالماء، وندير لها la farce هذيك تاع التمر اللي هو الغرس في الوسط كيما المقروط كيما المبرجه كيف كيف. ونقطعها ونسخن الزيت ونقليها فيها، بصح ما نعسلهاش على خاطر شي فيها الغرس. ان شاء الله يجينا عام خير وهنا، surtout الهنا. شوفوا الصحة هي الاولى، الصحة هي الصح، ومن بعد الهنا، ومن بعد باش يجي الغنى. طاش كي تكوني صحيحه تحبي تكوني مهنية، وبعد كي تكوني صحيحه ومهنيه تحبي تكوني غنية، فهمتي؟ باش تستمتعي بالرزق، تعرفي البنه تاعو. ان شاء الله ربي يرزقنا وجميع اللي عنده امنية، عنده دين. اي حاجة توجع فيه في قلبه، ان شاء الله ربي كما يقول لك يفرج عليه ويوسعها عليه من حيث لا يحتسب. دوكا ندير الماء. ادعوا كي تكونوا تخدموا في الحاجة، في نيتكم، في قلبكم الداخل، ادعوا لربي. هكذا تجي تشهي هذه. على بالكم راس العام حنا ناكلو غير العجاجم برك، نستبركو بيهم، وهما اللي يولموا في البرد. درنا الشعير ودرنا القمح، ان شاء الله ناكلو بالصحة والهنا والعقوبة كل عام ان شاء الله، نكونوا صحاح ومهنيين. الدار اللي يكون فيها النعمة، يكون فيها الدقيق، ويكون فيها المراة قافزه ودير العجاجن، يطيح فيها البركة، يطيح فيها الخير، ينقص فيها الحس. فهمتوا؟ النساء بكري كانوا راضيين وقانعين بالقليل، عايشين ولاباس عليهم. تغسيها النور في وجهها، تقولك الحمد لله، هكذا طولها، الحمد لله الحمد لله، هكذا تقول لك. ها هكذا نخدمها في الجفنه كيما الناس زمان، ما نروح لا البوطاجي لا والو. هكذا هذه ما تريح، ما تقولي لها لا ريحي لا. شوفي ندير، شوفي نقسم على 4 ونشوف على حساب الغرس. ها أنا جبت الموس. ها هكذا نديرو الفال لوليداتنا تاع العام، درنا حلو، يجينا العام زين وحلو، وفيه الخير، فيه البركة، فيه الهنا، فيه الطمأنينة والصحة. هذا واش نقول، الصحة هي عزيزة مولاها. ها هكذا شوفوا ما تحل ما والو. ها ومن بعد نبلاطيها دوك نلايمها مليح، شوفوا باش ما تنحليش. الناس بكري يخدموا الزبدة تاع البقرة، دوك هكذا نبلاطيها هكذا. ديري هكذا بالكف تاعك باش ما تخليش la trace تاع صباعتيك، ما ديريش هكا، شوفي هكا، لا لا هكا ديري بالكف، هكذا بالكف بلاطيها شوية وقطعيها، تجي منا هكذا باش ما تجينيش خشينه، ما هي رقيقه ما هي خشينه. وانتي درتي الفال تاع العام، يجيك العام حلو زين ومليح، فيه غير البشرات الملاح ان شاء الله، غير الحلوين اللي يجوا على القلب. ها هكذا ونقطع كيما الصنع هكذا، كيما نقطعوا المبرجه هكذا. ها بعد اللي معوجة كاع سقميها بيدك وديريها في الزيت تنقلى كيما المقروط، تاكليها بالصحة والهنا. هادي ما تعسل ما والو. ومن بعد نبدا نربد بالوحدة ونسقم. قلت لكم نخدم في الجفنه كاين ناس زمان. هكذا هكذا. اللي معوجة سقميها، تاكليها انتيا وليداتك هكذا تجي. شوفي هكذا. دوك نكملها كي نديرها في الزيت نوريها لكم. هاي المثقبه تاعنا، هاي كيفاش جات. الله الله، درنا لفها الحلو، يجينا العام حلو ان شاء الله، فيه الربح والنجاحات ان شاء الله. ربي اللي عالم في قلبنا واللي في قلبكم، كل واحد عنده امنية، ربي ان شاء الله ينجحها له ويوفقوا فيها. شوف ها، شوف جات شهي، ها مع قهوة. الله الله، عام الخير ان شاء الله. ان شاء الله ربي يشافينا، واللي مات ربي يرحمه، واللي حي ربي يرزقه. والسلام عليكم.